والبنات خرجوا طول الارض في امين راغب. شوفوا معايا البنات. من راغب، عندي واحد العتاب ليك انت خويا. درتي واحد ال live، قلتي للناس راه كاين واحد le lien فيه تصاور ديال البنات عريانات. كاين اللي هي كت partager تصاورها، وكاين اللي هي pirataو ليها ال compte ديالها ديال سناب شات وخداو ليها تصاور privées. من بعد ال live ديالك، الناس هزوا مقتطفات من ال live ديالك و partageاوهم بزاف في تيك توك وكاع مواقع التواصل الاجتماعي. واللي ما كانش عنده هذا le lien هذا ناض قلب عليه، وماشي غير قلب عليه، قلب عليه و partageاه لكاع الناس اللي ما فخبارهمش حتى شي حاجه. يعني شنو كانت القيمة المضافة ديالك اخويا في داك ال live؟ نكون انا منك اخويا امين، نوض نجمع واحد 5 ولا 10 ديال الدراري يكونوا واعرين في l'informatique، نوضوا نلقاو حل لذاك المشكل، ن pirataو هذاك le lien، نصيفطوا ليه شي فيروس، نلقاو واحد الحل. كيما نتوما واعرين في l'informatique وديما كتعرفوا كتعرفوا كتعرفوا، ايوا لقاو واحد الحل لواحد المشكل. الا ما كنتش غادي نقدر نلقى حل لواحد المشكل، ما نوضش ندير live نزيد مشكل على مشكل. يعني دابا المشكل ديالك انت زدتي ديك الشوهه شوهتين. المغاربة كاع اللي ما كانوش عارفين ولاو عارفين. خاصكم تعرفوا من بعد هذا المشكل اللي نتوما هاد الضجة هذه كامله، كاين شحال ديال البنات غادي يتقتلوا، كاين شحال ديال البنات غادي يهربوا من دارهم، كاين شحال ديال البنات غينوضوا بواتهم ولا خوتهم غادي ينحروهم. نفس المشكل اللي طرا في حمزة مون بيبي غادي تعاودوه من اول وجديد. قال لك اللحم الخنز كيهزوه مواليه. حنا المغاربة موصوفين بالدار الكبيره، نشوف واحد البنت غلطات نعاونها تحل المشكل ديالها ونسترها، ماشي ندفع الناس. انا المهم اخوتي، اش غادي نقول لكم؟ واحد شوية متفق مع امين راغب وبزاف متفق مع هاد البنت، لحقاش الراي ديالها اللي قالت تيجيني logique، لحقاش بزاف د الناس ما كانوش عارفين هادشي هذا اللي كان واقع، ودابا هما عرفوه. وبزاف د الناس دابا غادي يمشيو وغادي يقلبوا في داكشي وغادي يجبدوا داكشي ويزيدوا يشوهوا بنات بزاف. وفي نفس الوقت متفق مع امين راغب، خص كلشي يعرف باش عاوتاني عباد الله اللي ما وقعلاش المشكل تحضر راسها. والراي ديالكم نشوفوا في les commentaires. هادشي اللي نقدر نقول لكم، والسلام.